سلام، معكم عمر. مرحبا بكم عندي في لاشين. اليوم غادي ندير لكم الكوريكسيون ديال كونطا دو سوسيتي. ان شاء الله غادي ندير حتى لي زيكزام اخرين اللي باقين ديال اس 4. دونك ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يوصل لكم الجديد. وان شاء الله حتى في الاس 5 غادي يكونوا دي كور، غادي ندير دي زيكسبليكاسيون لي كور او افيك دي تي دي. دونك غادي نبدا ديريكتومون بالتصحيح ديال هاد الامتحان الكونطا دو سوسيتي على شكل كيو سي ام. غادي نبدا بلا بروميير كيسيون. toute société est une personne morale ولا physique. هنايا انا كنجاوب كنعطي السؤال ديريكت وكنشرحو. دونك ما غاديش يكون البيرسون فيزيك باسكو شنو هو البيرسون فيزيك؟ لو بيرسون فيزيك دابور كون فو اي موا، يعني بحالي بحالكم، يعني هذاك هو البيرسون فيزيك. حنا في لي سوسيتي كيكون عندنا البيرسون مورال. دونك اللي غتكون صحيحه هي بي. Ensuite, le capital social est formé des le capital social, شنو كيكون فيه؟ des apports en numéraire ولا des apports en numéraire et en nature ولا des apports en numéraire, en nature et en industrie. هنايا غادي يكونوا هادو ثلاثه. شناهي اون اندستري؟ هي ديك براءه الاختراع. كيجي شي واحد عنده واحد البراءه ديال الاختراع كيدخل معاهم، كيدير معاهم دي زابور، ديك المساهمات ديالو كيكونوا كوم براءه الاختراع. دونك هذه اللي صحيحه هي السي. Ensuite, question 3. Lors de la constitution d'une société de personnes, هنايا ملي كنديروا واحد التشكيل ديال واحد السوسيتي ولا البناء ديال واحد السوسيتي، شنو كيكون عندنا لا ليبراسيون توتال دو كابيتال سو في ا لا سوسكريبسيون. هنايا ما عارفينش حنايا علاش غادي نديرو حنايا، واش 3 اون ولا 5 اون، حنا ما عندناش دي بيريود فيكس. دونك حنايا كتكون عندنا هي ا، كنديرو الليبراسيون ديال ليبراسيون توتال ديال الكابيتال في عند الكتتاب في السوسكريبسيون. الكيسيون 4. ان اكسيونير اي كاليفيي ديليجون. هنايا واحد الاكسيونير اللي كنقولوا بحال مجتهد، اللي دونك اللي مجتهد ولا ديليجون اللي كيعطي داك الشيء مسبق. دونك هو بي. lorsqu'il libère sa part avant l'appel fait par le conseil d'administration. Donc هاد الكونساي d'administration كاين عندنا واحد الكيسيون تقريبا بحالها، حنا غادي نشوفوها. l'actionnaire retardataire verse des intérêts à la société suite à sa libération après le délai. هذاك اللي كيتعطل باش انه يخلص، هذاك هو اللي كيخلص لنا دي زانتيغي في لا سويت ديال لا ليبراسيون، ملي كيتعطل علينا ما كيخلصش في وقته. دونك هنايا عندنا هاد الكيسيون 6. pour constater comptablement la souscription au capital social. هنايا عندنا هي اللي صحيحه. on débite un compte de créance circulante par le crédit du compte de capital social. Donc هنايا اللي عندنا صحيحه هي A. Le capital souscrit non appelé est comptabilisé dans question 7, comptabilisé dans un compte. هنايا الكابيتال non appelé فين كنديروه في السي، يعني في الكابيتال بروبر، يعني كيكون دخل واو مازال ما درنالوش لابيل، ولكن كيكون عندنا كوم كابيتال. السي هي اللي صحيحه. ensuite عندنا هنايا l'affectation du résultat. ما باينش مزيان، غير صبروا. l'affectation du résultat est une décision prise par. هنايا هي ديك l'affectation ديال الريزولتا هي واحد ديسيزيون ديال البنت. شكون اللي كيديرها؟ لو كونساي d'administration هو اللي كيدير لنا ديك l'affectation du résultat. ensuite la question 9. Si au titre de l'exercice N, le résultat réalisé par la société est négatif. هنايا غيكون عندنا يعني نيجاتيف. هاد نيجاتيف كتكون شي حاجه غتنقص، شي حاجه كريديتور، شي حاجه غتخرج، ماشي ديبيتور، كتكون كريديتور. دونك اللي صحيحه غتكون هي بي. La perte est affectée au compte de report à nouveau solde créditeur. Donc اللي صحيحه هي
B. Ensuite, on a la question 10. Le dividende global est formé de. Le dividende global, كيجمعنا l'intérêt statutaire ou le super dividende. Donc, les صحيحة A. Ensuite, on a la question 11. On constate comptablement la TPA appliquée sur les dividendes distribués par. في comptablement في كنمثلو ديك التي بي appliquée sur les dividendes distribués كنمثلوها في les crédits parce que TPA يعني شي حاجة غتخرج ديك التاكس produit assimilé بحال هيدا. Donc le crédit d'un compte de dette du passif circulant هيكون عندنا في les dettes du passif circulant. Donc A هي اللي صحيحة. Question 12. Le résultat d'une SA à la fin de l'exercice, on a le résultat de la fin de l'exercice, il y a 1 350 dirhams. Sachant que le rapport à nouveau, le rapport à nouveau antérieur est créditeur. يعني هيكون عندنا بالناقص غادي ينقص de 350 000. Le bénéfice à distribuer correspond à يعني البينيفيس اللي غادي يبقى الإجمالي شنو هو غادي نديرو هاد 1,350,000 ناقص 350,000 غتجينا هي B. دونك اللي صحيحة هنايا هي B كيساوي 1 million. Au titre de هنايا question 13. Au titre de l'exercice N, le montant de la TPA 127 500. La valeur des dividendes net correspond. هنايا غادي نحسبوا الديفيدوند نت. دونك باش نتبعوا لا ميثود درت لكم واحد الكوريكسيون هنايا. دونك حنايا كنا وصلنا للكيسيون 13 ياك 13 واجي هنا. دونك حنا كنا وصلنا للكيسيون 13. قلنا بغينا نحسبوا الديفيدوند نت شنو هي شحال كتساوي. كيفاش درنا حسبنا هاد لابارتي هادي اللي صحيحه هي ديك اللي كتساوي 722,500 هادي هي اللي صحيحه. دونك حنا كيفاش حسبناها. اول حاجه كنحسبوا الديفيدوند بروت. والديفيدوند بروت شنو كتساوي لنا. عندنا تي بي ا كتساوي الديفيدوند بروت فوا 15% هادي قاعده. دونك كنرجعوا 15% مقسوم عندنا هادنا تي بي ا. دونك كنعوضوا عندنا الديفيدوند بروت كيساوي لنا هاد لا فالور 850,000. ensuite غادي نشدو الديفيدوند نت شنو كيساوي لنا هو ديفيدوند بروت ناقص تي بي ا. دونك كيساوي لنا 850,000 ناقص هاد تي بي ا. لا فالور ديال تي بي ا كتخرج لنا هي 722,500. دونك هنايا اللي صحيحه هي بي. Ensuite, la question 14. Le capital social d'une SA égale à 2 millions compose de 10,000 actions en numéraire. يعني 10,000 actions numéraires ياك. عندنا libéré de 50%. عندنا هاد 10,000 libéراو لنا منا واحد 50%. دونك بقى 50%. اي 10,000 اكسيون دو ناتور يعني اون ناتور يعني مازال ما ليبريناش منها شي حاجه يعني بقى كامله. لا فالور نومينال دي اكسيون 100 درهم يعني هاد الفالور ديال هاد لي زاكسيون هادوما 100 درهم. لو طو دي زانتيري ستاتutaire 6%. OK. Sachant que le bénéfice réalisé au titre de l'exercice N égale 850,000, le montant des intérêts statutaires غادي يساوي لنا هو هنايا المطلوب منا نحسبوا المونطون ديال لي زانتيري ستاتutaires. كيفاش غادي نديرو نحسبوه غادي نتبعوا ثاني هنايا درت لكم واحد الكوريجي كيسيون 14. دونك غادي نحسبوا هنايا الكابيتال باسكو الكابيتال عندنا نحسبوه من ديك انطلاقا من ديك لي زاكسيون اللي عندنا يعني شحال مازال ديال لي زانتيري ستاتutaire خصنا نحددوا بعد داك الكابيتال اللي هو ديك 1000. عندنا 10,000 ديال لي زاكسيون نيميرير يعني حنايا ليبرينا
50 وبقات لنا 50 دونك غنضربوها في 50 وعندنا يعني تبقى لنا غير 5000 باسكو 5000 اللي بيريناها نضربوها في ديك المونطون ديالهم ديال لاكسيون عندنا كل اكسيون كتساوي 100 درهم دونك نضربوها غادي نزيدو على ديك لي زاكسيون اون ناتور دو ناتور يعني غنضربوها هذيك مازال كامله يعني غادي نضربو في 100 درهم اللي هي ديالها وغادي نضربوها كامله في 100 درهم يعني ماشي في 50 ولا شي حاجه دونك الكابيتال غادي يساوي لنا هي 150 هي 1,500,000 ensuite عندنا ديك l'intérêt statutaire كتساوي 6% دونك 6% غادي نضربو 1,500,000 مضروبة في 6% غطينا هي 90,000 دونك هذه هي l'intérêt statutaire اللي كاينة دونك الكيسيون اللي صحيحة هي الكيسيون اللي صحيحة هي سي. Ensuite, on a la question 15. La constatation comptable du règlement du montant des dividendes nets aux associés se fait par هنايا في الكونطابل باش نعرفوا le montant ديال dividende net فين كيجي لنا في الديفي d'un compte de trésorerie et le crédit d'un compte de dette du passif circulant. يكون عندنا في الباسيف circulant ما كيكونش عندنا في الكريون circulant ولا في الكابيتال propre دونك كيكون عندنا في الباسيف circulant في لي ديت ديال الباسيف circulant هذه هي l'hypothèse اللي صحيحة. Ensuite la question 16 le capital d'une SA est 4 millions répartis en des actions de 200 dirhams chacune. هنا يعني غادي باش نعرفوا لي زاكسيون اللي كاينين كنقسموا 4 مليون على 200 باش نعرفوا لي زاكسيون اللي كاينه لي فيغي دو 25% يعني لي فيريو لنا كل كار بوحديته يعني 25%. Le bénéfice réalisé au titre de l'exercice N est de 500 000 dirhams. Le rapport niveau antérieur est créditeur 25,000. Ensuite, l'AGIO a décidé l'affectation suivante 5% من réserve légale ou l'intérêt statutaire 10% ou 15 dirhams pour les super dividendes par action. Les super dividendes par action. Le moment des dividendes bruts correspond à هنا غادي نحسبوا الديفيدوند بروت يعني شنو كيساوي لنا هذا الديفيدوند بروت دونك عندنا هنايا الكيسيون 16 شنو هو عندنا في الديفيدوند بروت شنو كيساوي لنا عندنا كيساوي l'intérêt statutaire plus les super dividendes دونك حنا l'intérêt statutaire غادي نحسبوا غير ديال كار واحد دونك يعني غادي نضربوا 4 مليون في 25% غتجينا 1 مليون يعني هو مليون غادي نحسبو غير ديال كار واحد مضروبة في لو طو ديال لانتيغي ستاتوتير اللي هو 10% زائد السوبر ديفيدون شنو كيساوي لنا هما لي زاكسيون اللي عندنا مضروبين في 15 درهم اللي عطاونا دونك حنا باش نحددو لي زاكسيون شنو كنديرو ديك لا فالور ديال الكابيتال كامله كنقسموها على 200 هي اللي قلت لكم قبيل دونك كتجينا هي 20,000 نضربوها 15 دونك اللي صحيحة هي هاد 400,000 دونك ليبوتيز اللي صحيحة هي بي دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا غادي نزيد ندير لكم الفينانس بيبليك ان شاء الله دونك ما تنساوش تابوناو باش يوصل لكم الجديد ان شاء الله في الاس 5 وفي لي زيكزام ايضا الله يسهل عليكم